مرحبا شباب، اليوم راح نتكلم عن طريقة حفظ ال program في الجهاز، من الجهاز ل floppy. نكون مجهزين ال floppy، بنحطه بال driver، بنضغط على disk، ومن disk بنروح على كلمة save F3، ومن F3 نضغط عملية حفظ للبرنامج، بعدين بنضغط على program F7، بكون عندك اسم البرنامج، بعدين بنضغط F10 execute. طبعا انا مخزنه، بعمل له overwrite. بهاي الحالة خزنا ال program. ال program عادة بتكون موجودة في الأصوات اللي احنا بنستخدمها زي اللوبات والربابات وهاي الأمور. الآن في شغلة تانية كتير مهمة، إن نحفظ الأصوات اللي في ال user اللي بالجهاز على ال floppy. فبنروح مرة تانية بنعمل، بكون إن وضعية exit أصلا، بنروح على ال disk، okay، بعدين بناخذ ال floppy، نضغط F10 ال floppy، بعدين save، ناخذ save، بعدين F10 other، ومنها بنروح على ال user، user voice، راح يعطينا اياها ال user voice، وبنعمل عملية execute من خلال F10، نعمل عملية حفظ للأصوات الموجودة بالجهاز. في شغلة تانية طبعا، نطلع exit، نطلع نروح مرة تانية على أساس ناخذ ال one touch، أساس تاخذ البرنامج كامل one touch، okay. بعدين بنروح على enter على يسار هون، هاي enter تفتح لنا الشاشة عندك هون، بناخذ منها F4 one touch، وبعدين الآن بعد one touch بنروح على save F10، نعمل عملية تسييف لل program. يعطيكم العافية.